سنتيم. وهذه هي التجربة اللي غادي نعيشوها الخوت مجموعين. جبنا دويره، يعني هذا parc، هذا parc عندهم، هذا parc اخوتي كيطلع على البحر. ما عندك ما تشوف فيه. انا ماشي، يعني هذه ثاني مره غادي نجربها، mais هذه ديال هنايا jamais جربتها. اليوم غادي نكتشفوها جميع. اسمح لنا الخوت، ما لقيناش كيفاش ندير لكم الكاميرا باش تشوفوا. ايوا السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. كيف ما غتشوفوا معنا خوتي في هذا الفيديو هذا تاع اليوم، جينا نجيبو تاني معكم جولة خفيفة ظريفة من واحد ال parc هنايا في مدينة مارساي اللي فيه واحد الجو كيطلع على البحر، يا سلام. وحبيت نشارك معكم ال parc هذا ونشارك معكم الاجواء، تجيبوا معنا دويره. واش كاين اخوتي في هذا الفيديو؟ ولا ما كنتش abonné معنا في القناة abonne باش يوصلك اي جديد تاعنا، وما تنساش تخلي معاك شي like، شي commentaire زوين. نعز بكم كاملين. Let's go. كيف ما كتشوف اخوتي، احنا دابا جينا باش نديروا واحد التجربة مجموعين. كيف ما شفتوا معنا احنا وين كاينين، الدنيا كيفاش دايرة من هنا اخوتي. ها انتوما ها واحد التجربة اللي غادي نديروها مجموعين، ها هي باش نشوفوا بها القمر هذاك، ولا نشوفوا الجبال، ولا نشوفوا واش غادي نشوفوا. انتم راني ما كنفهمش فيهم مزيان، يعني شنو دايرين فيهم تما. المهم بعدا 1 euro و 50 سنتيم، كتقبل 1 euro وكتقبل 50 سنتيم. وهذه هي التجربة اللي غادي نعيشوها الخوت مجموعين. جبنا دويره، يعني هذا parc، هذا parc عندهم، هذا parc اخوتي كيطلع على البحر من هنايا. الناس ها هي هنا، كلشي واخد راحتو، c'est calme calme اخوتي. راه واحد خونا فين غادي عايش الحياة، نحضيوه شوية. هيا اللعيبة الخوت نسيوها مجموعين كيف ما كتشوفوا. شحال لحتي، شحال من اورو لحتي تما؟ 1 euro. لحتي 1 euro. كتقبل 1 euro ولا كتقبل 50 سنتيم، 50 سنتيم يعني حاجة اخرى، السنوته والعالم. انت دابا لحتي 1 euro. 1 euro. يعني شنو فاش كتلوحها شنو يمكن لك تشوف هنايا؟ كتشوف هذوك الجبال اللي بعاد. تشوف ها هو، تشوف الهلال، القمر. القمر. تشوف القمر ولا تشوف الجبال هذوك ولا يعني الحاجة اللي قريبه ما عندك ما تشوف فيها. انا ماشي، يعني هذه ثاني مره غادي نجربها، mais هذه ديال هنايا jamais جربتها. اليوم غادي نكتشفوها جميع. اسمح لنا الخوت، ما لقيناش كيفاش ندير لكم الكاميرا باش تشوفوا معانا. هذه غنشوفها غير وحدي. خصهم يخلصوا. اسمحوا لي يا خوتي. بسم الله. تناري. منظر واعر. ترى كتجرى صاحبي، الله يبارك. ترى كتجر وما كتبينش لك زعما الصورة راه مضببه ولا شي لعيبة، كتعطيك داكشي صافي. اما القمر ما كيبانش مزيان، كيبان فيه شوية، كيبان غابر. محي الخوت. عرفتي واعر هذوك الجبال، راهم وريهم هذوك الجبال. خصهم يشوفوا مباشرة معاك. لا ما يمكنش. وريهم باش يشوفوا الجبال اللي كتشد هادي، كتشد هذاك الريزوات اللي في الجبال، اللعيبات هادوك. عرفتي راه يا سلام الخوت. هانتوما الخوت شوفوا شي خوت راه هما كيعوموا تما، راه هما كيتسوطاو. ترى عرفتي شنو السم تاع البرد، تضرب لي على بنادم كيتسوطا. ترى البرد والله الا البرد الخوت. تشوف لي بنادم تيتسوطا في البرد ناري. راه كيبانوا الخوت، راهم كيبانوا ناري. حتى هاد ال parc هذا، هاد الجردة هادي كبيرة بزاف، والناس كتريني و l'entraînement، والناس عايشة la belle vie، عايشة الحياة على ما يرام، كيف ما بغات الحياة عايشينها. جردة واعرة الخوت، والله تا جردة واعرة. جات على شكل قصر، جات على الشكل ديال القصر. شنو المنظر كيداير بالليل، منظر رائع الخوت ولو في الأحلام. شو بحال مرسومة، بحال محطوطة 3D مرسومة الخوت. هنا كيريحوا الناس، كيتنفسوا، كيريحوا في الهواء نقي جنب البحر، وفي الليل راه كيتزاد الجمل تاع هاد الجردة هادي وهاد البلاصة. ايوا كيف ما شفتوا معنا الخوت، مشينا جبنا معكم دويره خفيفة ظريفة، شفتوا ال parc هذاك، شفتوا الطبيعة كيفاش دايرة تما، شفتوا المنظر هذاك ديال القصر هذاك. كاين هذاك القصر في وسط ال parc، ماشي قصر، يرجع على شكل، جا على شكل بحال كنيسة كبيرة، ما عرفتش بالضبط شنو هو. المهم جا ديكور واعر تما، وكاين ال gazon، الناس كتجلس تما في الليل، صحاب les guitares، صحاب العالم. mais كاين البرد اليوم بزاف، ما كاينش بنادم حتى شي نهار تكون عامرة ان شاء الله، ونمشيو نخلقوها معاهم تما. وكيف ما شفت اخوتي، هادشي هو اللي كاين في هاد الفيديو تاع اليوم. كيف ما مشينا فوجنا مجموعين، ما تبخلوش علينا بشي like وبشي commentaire زوين. ولا كنتي جديد معنا في القناة، ما تنساش انك تابونا في القناة باش تكون من الاوائل اللي غادي يوصلك الجديد ديالنا. وهادشي اللي كاين اخوتي، كان معكم ايوب، والسلام عليكم الخوت.